الشيء المميز بعادل محسن كذلك انه هو شاعر رائع بصور شعرية جميله، القاءه واحساسه الرائع. بس انا اليوم اريد من عندكم ديو كون يمك ما طول حافظه، فالاستاذ عادل يقول انت تكملين وياه. لا لا. والله ما لا احراج هيك. لا لا. لا لا لا. ادخلي باول سطر هي طبعا القصيدة كتبت عليها يعني. ايه قصايدك كلها عليها. اي طبعا، خاصة بس هاي القصيدة لها خصوصية. هاي كنت افوت بشارعهم ابراهيم. ايه. كنا طلاب بالكلية، فاحنا يعني كل وقت الكلية احنا سوا. من نخلص تروح للبيت ابقى وحدي يعني. فكنت يعني كنا شباب صغار بالعشرينات، ما عندي سيارة وبيتنا بعيد عن بيتهم، فيا صديق عنده سيارة اقول له ابراهيم وياك وصلني. يلا. يوقف لي براس الشارع، هو ما يدري شنو السالفة. افوت من دربونتهم اصير قبال الباب، فاسمع صوتي حاكوها فلانه فلانه. اي اوقف على الباب اقول ليش ما اني اقول فلان ليش ما عاشق الولهان سوى بك الحب. اي ملخني احتمال يتجدد يعني. يتجدد كل ما تكبر. اي فاني بالباب قلت تكون يمك هذا القصيدة وبعدين كمل. طيب دخلينا بالمطلع مالتها هو يكمل. اقوم ابكي ما ابي. هو دائما يبكي علي، شنو ورا انت يبكي علي؟ ما اقدر اقرا. تقدرين؟ طيب نسمعها من عنده؟ نسمعها انا وياك من عنده؟ يلا يلا نسمع من استاذ عادل. كون يمك ألف هنيال القعد هالليلة يمك، ألف هنيال القعد هالساعة يمك، كون يمك، كون أحضنك، كون أبوسك، كون أشمك، كون أحط راسي على صدرك بلكي خدي يزيل همك. أنا أحبك وأنا أحب كل حرف باسمك. أنا أحس يجرى سوا، وأنا أحس يجرى سوا دمي ويدمك. إيه. ناري ما تطفى ولا نارك طفت، وعيني قبلك تبكي عينك بكت. العزيز ما غبت عن بالي لحظة، ما أقول أنت بعدت وشلون أظلك، ومن يذكرونك قبالي يبين بوجه القلق لو جابوا اسمك. أنت نقطة ضعفي أنت، ولو أحب ثاني أرد وأرجع أحبك. اليوم قلب البابكم بالليل يخلي. إيه. واسمع لك كلها ملتمين. أنت بطرف لساني ولا أقدر أصيحك، وأهلك براحتهم يصيحون باسمك. الله. اليوم قلب البابكم بالليل يخلي. واسمع لك كلها ملتمين يمك. أنت بطرف لساني ولا أقدر أصيحك، وأهلك براحتك يصيحون باسمك. والله ما تعرف بحالي، قلبك على الباب يركض قبلك. الله. أذكر أيام سألتني من يحب محبوبه أكثر، ومن أقول لك أنا أكثر تنقهر ويفور دمك. وأذكر أيام على باب جيتني محمل هموم، ومن شفتني ابتسمت وانزاح همك، وهسه جيتك ولا جيتك من هموم تخيل. اليوم قلبي، اليوم روحي تعاندت وياي وتريدك حبيبي، بيا طريق اوصل لك وشلون افهمك، وليمتى يا حبيبي تظنني تطشر. حبيبي الله يخليك. ام نور او نور، طبعا دمعاتكم هي دائما تكون سابقه حبيبي، حبكم الرائع وحبكم الجميل المتجدد دائما. انا طبعا دمعتك هي دائما تنزل بدون قصد، بدون قصد دائما تنزل. بس سر هاي الدمعات اللي دائما تذكرون من وهي تجي وياك. سر هاي الدمعات، اني قبل لا اتزوج بنور اعز انسانه بحياتي بعد رب العالمين والدتي الله يرحمها. الله يرحمها. والدتي حبيبتي يعني، والدتي حبيبتي كلش حبيبتي يعني، عاشقها يعني، وهي عشيقتي يعني حبيبتي. فمن توفت والدتي قلت يعني معقولة انا اقدر اعيش يعني بعد والدتي؟ وتوقعوا لي ما اعيش، لكن امي ما ماتت لان ام نور موجودة. الله يخليك. هي الام، هي الام وهي الاخت وهي الصديق وهي الزوجة وهي الحبيبة. ابراهيم قد تستغرب انا ايش قد علاقاتي نجوميتي، ما عندي صديق ابد. هي صديقتي، هي صديقتي، وما حد يصعد وياي بسيارتي ابد الا هي. ما يعني ما اذا حتى تصدف صديق بشغله نروح، هو يروح بسيارته وانا بسيارتي، لان مكان الصدر محجوز إلي. ما تصعد احد بمكانه. حتى اولادي يقولون لامهم بابا، هاي بابا علاقاته، ما شفنا يوم صديق دق الباب على بابا وطلع وياه. قلت لهم انا صديق بابا، فما اقتنع بواحد يشغل مكان الصديق مكان النور. طيب ام نور، اذا تريدين توصفين حبك لابو نور يا كلمة. هو ابويا واهلي وناسي وعمري والنفس اللي اشتمه، والله العظيم ما شايف بالليل من يمي اظل هيك اراقب نفسه هيك يصعد وينزل، اقول يا ربي الف الحمد لله والشكر. ام نور ما تخافين هذا الحب وهذا العلاقة الرائعة بيناتكم انه تنحسد؟ حسدنا، محسودين احنا. محسودين لا وهيك. فتحوا صدره وقلبه وشرايين وهذا، وايد محسود.